مش عايز اسمع صوت، اه حاضر يا حاج عايز حاضر. اتفرج على الماتش ايه طبعا بمزاج. طبعا يا حاج. هو انت بتشجع مين؟ ريال مدريد. ايه هو ده ماتش ايه؟ الاهلي. يبقى انا اهلاوي يا عم. شوط ما بعملش، بنتفرج على الماتش. انت حكم ما بتفهمش، ده ضربه جزاء. ضربه جزاء، ضربه جزاء. ايه ده؟ ضربه جزاء. شاش علاء صوت. ضربه جزاء. طب تعالى جنبك اهو، بصيله يا بصيله. الماتش سخن على فكره. سخن؟ ادي جامد يا حامد. حامد مين؟ حامد. ايوه حامد مين؟ ابو تريكه. الله عليك ابو تريكه. بس ابو تريكه اعتزل. والله وربنا ما اعرف. اتفرج وانت ساكت. حاضر حاضر يا حاج. شفت لعيبهم عامل ازاي؟ طب انا ذنبي ايه يا حاج؟ شفت يا عم بصيله. بصيله ايه ده يا حاج؟ ايه ده يا حاج؟ دي الشاشه عليها اصوات. ايه ده؟ بوس ايدك، الشاشه عليها اصوات. ايه ده؟ جون. ايه فينا؟ يبقى فينا.